ما هو أفضل مشروب للسعال؟ أفضل مشروب هو مغلي عين الجرادة الناشفة أو ما يعرف بالشبت. مغلي الشبت رائع جدا، به من المواد الفعالة المطهرة المهدئة للسعال، وبالتالي يعني نستفيد بأمرين: الأمر الأول تخفيف وانتهاء حتى الموضوع السعال، والأمر الثاني النوم الهادئ، لأن السعال هذا يأتي مساء أو ليلا لا نستطيع النوم، وهذا المشروب يعمل على النوم أو يجلب النوم الهادئ. كذلك من الوصفات الجميلة هنا اللي هو زيت السمسم، فمن الممكن تدهين الصدر بزيت السمسم، وأيضا يعمل على تخفيف حدة السعال.